وفقا لأبحاث أجريت مؤخرا، تمت إضافة أطعمة جديدة إلى قائمة الأطعمة المحظورة والسامة على الطيور. يمكن لطائرك أن يأكل معظم المواد الغذائية من التي تأكلها، لكن هناك بعض الاستثناءات، فبعضها ممنوع تقديمها لطائرك، والبعض يجب التقليل، وبعض الآخر يمنع منعا باتا لأنها سامة وخطرة على الطائر. والآن سوف نذكر كل هذه الأطعمة التي تم الاتفاق عليها بعد تجارب علمية وطبية على الطيور. أعلم أنك تستغرب لهذا الأمر، لكن الطماطم فواكه حمضية. يوصي العديد من الأطباء البيطريين ألا تقدم الطماطم الطازجة للطيور لأنها قد تسبب القرحة، وتقبل الطماطم المجففة بحيث يكون هناك انخفاض مستوى الحموضة أثناء عملية التجفيف، وتصبح الحموضة معتدلة. البطاطس والباذنجان هي سامة لأنها تحتوي على مادة السيانيد، والتي تختفي أثناء الطهي. أما البطاطس الحلوة فلا مشكلة في تقديمها. بالنسبة للباذنجان، السولانين الوارد فيه وهو أيضا سام على الطيور، لذلك يجب على الامتناع عن تقديم البطاطس البيضاء والباذنجان. الثوم والبصل، أنا متأكد أنه سبق لكم رؤية وقراءة وسماع والنصح من الكثير من المربين العرب، بحيث يذكرون أن الثوم والبصل يعتبر مضاد حيوي عند البرد أو للإسهال، وأنه أول علاج للطيور. لكن هناك أمر خفي لا يعلم كل المربين والغالب منهم. بالنسبة للبصل والثوم، مركبات الكبريت التي تحتوي عليها سامة للطيور، فهي تسبب مشاكل خطيرة في الدم، من تهيج في الفلورا الفموية والمريء، وأيضا يسبب انحلال في الدم وتمزق خلايا الدم الحمراء، مما يسبب فقر الدم عند الطائر. هذه الأعراض لا تظهر في أول استعمال، ولا تظهر في بعد استعمالات متكررة، لكن في تقدم سن الطائر سيقلص ويجعل الطائر يفقد من أيام حياته، لأن فقر الدم هو السبب الأول الذي سيجعل الطائر يموت مبكرا. لأننا نعلم أن التجارب السريرية والعلم أحسن من نصائح أو تجربة المربين الآخرين. حبا في هذه الطيور، لا تقوموا بتقديم البصل والثوم، ولا تسمعوا لهذه النصائح الخاطئة، لأنها لا تتركز ولا تبتدئ على أي تجارب علمية. الفول السوداني يحتوي على الأفلوتوكسين، وهي سموم فطرية خطيرة للغاية على الطيور، لهذا نحتاج إلى كشف ناقل فطر الأفلاتوكسين، ويرتبط ذلك بظروف التخزين من حرارة ورطوبة وبرد، فيفضل شراء الفول السوداني بقشرتها. العسل يكون أحيانا ملوث بالبوتولينوم المطاطية، ويسبب هذا تسمم غذائي. يجب أن تعرف أن القليل جدا من العسل ملوث بالبوتولينوم السام في السوق، ولكن يتم تحذيرك فقط الآن. لذلك يجب التجنب والتقليل من تقديم العسل للطيور. أما بالنسبة للأعواد التي تحتوي على العسل، فيتم تطهير العسل من هذه المادة، لذلك لا يجب الخوف من تقديمه لطيورك في هذه الحالة. بالنسبة للرمل، فهو يحدث جدلا كبيرا، وهي بالتأكيد سيئة للغاية، لأنه سام وخطير. لأنه عند أخذك للرمل من البحر أو من مواد البناء، فإنك لا تعلم مما هو مصدر هذا الرمل. نعلم أن الرمل يساعد الطيور الكبيرة مثل الحمام أو الدواجن على الهضم،
لأنها تأكل الحبوب مباشرة دون تقشيرها أو مضغها، على عكس الطيور الصغيرة فهي تقوم بتقشير الحبوب والبذور والأخذ غالبا آم، محتواها ورمي القشور، وأيضا تقوم ببشر هذه البذور في فمها قبل ابتلاعها. لذلك فنحن لا نضطر لتقديم الرمل لمساعدتها في الهضم، فجهازها الهضمي كامل في هذه الحالة. أمر آخر لا يجب نسيان ذكره وهو نوى الفواكه. اللوز الموجود في نوى بعض الفواكه يحتوي على سموم طبيعية تسمى كليكوزيد سيانوجين. عندما يمضغ الطائر هذا اللوز في نوى هذه الثمار يمكن أن يتحول هذه المادة كليكوزيد سيانوجين إلى سياميد الهيدروجين، والتي هي سامة وقاتلة للطيور. لذلك قبل تقديم أي فاكهة أو خضروات يجب إزالة النوى الموجودة في هذه الفاكهة. الفطر يخلق مشاكل في الجهاز الهضمي عند الببغاوات خصوصا. سيقان وقبعات بعض الفطريات يمكن أن تسبب فشل الكبد عند بعض الطيور ويموت الطائر مباشرة بعد أكلها، فمن الأفضل عدم الإعطاء والامتناع عنها على الإطلاق. مشتقات الحليب. منتجات الألبان الحيوانية تحتوي على اللاكتوز الذي لا يتمكن طائرك من هضمه، وعلاوة على ذلك هي منتجات عالية من الدهون وتسبب هشاشة العظام. اللاكتوز أو اللاكتاز يظل في حوصلة الطائر ويتخمر ويسبب الإسهال. أيضا إذا تم تحويله إلى جلوكوز أو جلاكتوز، شكلين صغيرين من السكر، الطيور لن تتمكن من تحويل هاتين المادتين، فبالتالي سيتراكمان في الدم ويتداخل في نقل وامتصاص الجلوكوز، وغالبا ما سيؤدي هذا الإجراء إلى وفاة طائرك مع تكرر الاستعمال ومع تقدم عمره. اللحوم والمنتجات الحيوانية ليست ضرورية في النظام الغذائي للببغاوات، وأيضا ليست ملائمة لاحتياجاتهم. الأطعمة الأخرى صحية وأفضل وتوفر احتياجات الببغاوات والطيور الأخرى كالفنش من حيث القيمة الغذائية، لذلك فمن الأفضل تجنب هذه الأطعمة للطيور. الشوكولاتة تحتوي على ثيوبرومين فلويد، وهو سام على الطيور. الثيوبرومين هو منبه مثل الكافيين، لذلك يجب أيضا تجنب والامتناع عن تقديم أي شيء يحتوي على الكافيين، لأن الكافيين بنفس رتبة الثيوبرومين. علامات التسمم من هذه المادة وهي التقيؤ، الإسهال، والأزمات الحركية وفرط النشاط. الأفوكادو. كل نبتة الأفوكا سامة، أيضا الخشب أو شجرة الأفوكا، وجلدها الخارجي يحتوي على مادة سامة تسمى البيرسين. هذا البيرسين يعيق من تكوين وامتصاص الجسد للبروتين، وتركيزه يتعاير مع كميتها، فالطائر يمكن أن يموت خلال ساعات أو أيام. التجارب السريرية والتحاليل لم تحدد ولم يعلم البيطريين أي جزء يتكون على تركيز أكبر من البيرسين، فبذلك تم الاتفاق على الامتناع عن تقديم الأفوكا للطيور. أعلم أن أول سؤال سيخطر في بالك وهي لماذا الطيور البحرية تستهلك الملح كثيرا ولا يؤثر عليها؟ هذه الطيور البحرية تحمل غدة أنفية، هذه الغدة تساعدها في التخلص من الملح الذي تستهلكه عبر شرب الماء البحر أو أكل السمك.
أما بالنسبة للطيور الأخرى مثل الفينش والببغاوات فأصلها هو الغابة. في هذا المجال الطبيعي لا يوجد مصادر للملح، لذلك فهي لا تستهلك الأملاح، وحتى الكبد الذي تحمله لا يساعدها ولا يهضم بشكل جيد ولا يتخلص من السموم أو الملح. لذلك يجب الامتناع عن تقديم الملح وأيضا السكر. غير هذا فستسببون تلف وأمراض بالنسبة لكبد الطيور، وهي أمراض خطيرة عليهم. ولا يجب استعمال الملح والسكر فقط لدواعي صحية في بعض الأمراض والتي ستجدونها في سلسلة الأمراض. لمعرفة الأغذية من خضروات وفواكه ووصفات أخرى يمكن تقديمها للطيور، المرجو مشاهدة وتتبع سلاسل التغذية.